واش la famille كي لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في الفيديو جديد هذا. في الفيديو هذا جينا قررنا اننا اليوم غنجيو لواشنطن دي سي باش نتفرجوا في الماتش تاع الوداد مع العين. جينا مع فاميلا، راه هو الوالد حتى هو كاين. الوالد جا بزز، ما كانش بغا يزيد لي الوالد يتفرج في الماتش. ها هو شيران هو مورانا هنايا كيف كيبان لكم. بالنسبة لل ticket، ال ticket كان رخيص، كان رخيص. قطعنا ب 36 دولار في الطاكسي في كلشي، ولكن ما داخلش فيه ال parking. ال parking داير 40 دولار، غالي. ال parking غلا من ال ticket باش parking ضروري. المهم المغاربة كاينين بزاف ديال المغاربه. شنو هو ديك؟ ما كاينش الجمهور بزاف بحال اللي كان في فيلادلفيا، ولكن كاين اجواء زوينه. هنايا كيبان لي غير جمهور الوداد، اغلبية جمهور الوداد. بان لي واحد بحال هذا تاع برشلونه، باريس سان جيرمان. جمهور العين ما بانش ليه. Hi guys، معنا اليوم vlog جديد مع الوداد والعين. انا كنشجع الله، كنشجع الوداد. And hopefully they're gonna win today and we're gonna make us all of us proud today. Okay, now my brother, talk to me. What do you expect? We come Montreal to see the game. Yeah, Canada. Wow. To see the game with my brother here, and I hope they're gonna win. And كاين الشمس بزاف، واصله شي 100 100 100 في 100، ما عرفتش شحال جابت في درجه الحراره، وكيخليوك تدخل حتى شي حاجة في ال terrain. جبت دابا الشكاره ديالي حطيتها في الطوموبيل. One at a time, one at a time. Take it. Bye. ما كيخلوك تدخل حتى شي حاجه، ما تدخل معاك لا قرعه الماء، ما تدخل معاك لا شكاره. حتى داك السيلفي اللي عندي ديال التليفون باش كنصور به، باش كندير الفيديو، حتى هو قالوا لي ما تدخلوش، حيت خلصت عليه 15 دولار تحطو تما. انا مشيت خبيته في الزرده تما في واحد البلاصه، خرجت لقيتو هو هذاك، ما لقيتوش هو هذاك. دابا انت اجي تفرج، فاش تفرج هو راه ما عرفش يتفرج. الوداد ونسيت غيتفرج فيه. You said I wanted to sit next to her. كان عندهم واقف بحال ستاد فيليبس، كيف كان في ستاد فيليبس نتاع واقف بحال هكا، عنده صعيب شويه. الدري جالس معايا صغير قال لي خايف لا يطيح. شوفوا كيفاش ستاد عندهم كي داير، شوف واقف بزاف. لا ما تخافش، دون والله علاش نديرو. شربوا الماء. لا ما خصنيش نخسروا غدا، نخسروا غدا. قضات علينا الشمس، والله قضات علينا الشمس، تكون شي 39 درجه، شي قضاوش علينا الحرارة بزاف، خاص فيها الروا طايح تما. الراحل اللي توني ولا شي حاجه، البالون. الدراري كان ال vlog هو هذا كيفاش شفتوا، تفرجنا في الماتش، تفرجنا في الوداد مع العين، الوداد خسرات. جبنا الوالد يتفرج، الوالد ما كانش باغي يجي ليا، المهم جبناه يتفرج فيه. كيما كتشوفوا هذه واشنطن، هذاك ال bridge ما عرفتش اسمه سميتو. وال food لقينا هنا ال food for free، ما يسال الماتش ماكله فابور، اللي بغى الماكلة كياخذها فابور فابور. هذا اليوم الحين زايد. الدراري تلاقاو في شي فيديو اخر، السلام عليكم، يلا ان شاء الله، تشاو.